بيكم في قناتي تشاينا ميد ايزي. الصين حلوة. النهاردة هنتكلم عن موضوع جديد وغريب، وهو طرق وأنواع النصب في الصين. خليكم معانا عشان نشوف ازاي ممكن يتنصب عليك في الصين وازاي تتفادى موضوع النصب ده. شوفوا الطرق اللي هيتنصب بيها عليكم في الصين لو ما خدتوش بالكم. لما تلاقي على موقع من مواقع الانترنت براند من اي منتج بسعر رخيص جدا، لازم تعرف ان دي وسيلة نصب. هتشتري حاجة وهتطلع حاجة تانية خالص، مش هتلاقي اللي انت طلبته. لو بتشتري براند لازم تاخد بالك انه لازم يبقى له قيمة معينة، وحتى لو في الصين ارخص لازم يبقى نسبة معقولة ومفهومة. مش ممكن يكون بسعر رخيص جدا جدا بدرجة مبالغ فيها. يا اما يكون هو كوبي، يا اما يكون هو اصلا مش هيبعت لك المنتج اللي انت بتشتريه. من طرق النصب كمان انه المورد الصيني يتفق معاك على سعر وتبعت له دفعة مقدمة، وفجأة يقول لك لا انا اسف السعر لازم يتغير، فهو يجبرك على سعر تاني خالص غير السعر القليل اللي هو شدك لشراء المنتج. ممكن كمان يقابلك موظف مبيعات في المصنع او في الشركة الصينية يكون فهلاوي شوية، يبعت لك رقم حسابه الشخصي وتحول عليه الفلوس وبعدين يختفي. ممكن كمان حد يعمل قرصنة على حساب الشركة الموردة ليك، الشركة الصينية، ويبعت لك ايميل من عندهم ويبعت لك رقم حساب وهمي مش حقيقي تحول عليه الفلوس ويبقى راحت عليك. في كمان موردين بيبقوا موجودين على الانترنت ينقطع الاتصال بيهم تماما بعد ما يقبض الفلوس، وتبقى كده انت مش عارف توصل له ويختفي من الوجود. في نوع تاني ان واحد يبعت لك عينة ممتازة جدا وتدفع وتشحن لك البضاعة، ولما تيجي تستلم تتفاجئ بحاجة غير اللي طلبتها خالص، جودة قليلة جدا او مواصفات مختلفة. ودي حصلت معايا انا شخصيا في اول تجربة ليا في الصين، ان انا طلبت منتج عليه تصميمات معينة فجات لي تصميمات تانية. المشكلة ان التصميمات دي ما تناسبش الثقافة بتاعت بلدي، تناسب الثقافة الأوروبية، ففضلت معايا وما اتباعتش. وفي حاجة أسوأ من اللي فاتت، وإن هو يبعت لك أصلا حاوية فاضية أو حاوية فيها رمل أو حاوية فيها أي حاجة خالص، يبقى كل فلوسك راحت عليك. لما بتكون نوع البضاعة اللي انت جايبها محتاجة شهادات جودة أو مطابقة للمواصفات، بيبقى فيه مشكلة هنا وطريقة للنصب، إن هو يبيع لك بسعر غالي ويبعت لك شهادات جودة، وفي الآخر تكتشف إن الشهادات اللي هو بعتها لك دي مزورة، فما تعرفش تدخل البضاعة في بلدك. حتى موقع علي بابا رغم انه موقع عالمي وموقع محترم، لكن ممكن تقابل عليه النصابين برضو. يعني ممكن تلاقي واحد على موقع علي بابا عنده تريد اشورنس، وهي طريقة علي بابا بيضمن بيها استلام الفلوس وكده، فيبقى عنده تريد اشورنس، بس ساعة ما تسدد يقول لك لا مش شغال، هبعت لك حساب تاني، الطريقة دي مش نافعة، ابعت لي الحساب بره التريد اشورنس، وينصب عليك وياخد الفلوس وما ينفذ. موقع علي بابا كمان في حاجة اسمها جولد سبلاير. الجولد سبلاير ده حاجة اشتراك في الموقع، بيبقى الموقع متأكد من الشركة ومعاه أوراقها والسجل التجاري وكل حاجة، وبيبقى ناس ليهم مصداقية في البيع والشراء. أحيانا في شركات جديدة بتشتري جولد سبلاير من شركات عايزة تخرج أو مش عايزة تكمل مع علي بابا، وبعد كده ينصبوا بالطريقة دي، يقنعك إن هو جولد سبلاير وهو لسه داخل امبارح. نوصل بقى للطريقة الختامية في الفيديو ده، وهي أشهر طريقة للنصب وموجودة على كل مواقع الأونلاين، علي بابا وغير علي بابا. إن واحد يعرض عليك منتجه ويقنعك إن هو مصنع، وهو أصلا مش مصنع، ممكن يكون شغال تحت السلم. طيب كل الكلام اللي احنا قلناه ده هيخوفنا إن احنا نتعامل مع الصين فمش هنشتغل؟ لا طبعا ما ينفعش، لازم نشتغل، وناس كتير شغالة وناجحة وما بيتنصبش عليها، لكن هنحتاج نعرف ازاي احنا نتجنب الوسائل دي كلها، وازاي ان احنا نشتغل بأمان وما يتنصبش علينا في الصين. الكلام ده كله هنتكلم عليه ان شاء الله في فيديو تاني. هتابعونا وانتوا هتشوفوا الفيديو الجديد اللي بيتكلم ازاي تتجنب النصب عليك في الصين. لو عجبك الفيديو اعمل سبسكرايب ولايك وشير وفعل زر الجرس. سلام.